هذا كان سبق لي شفت واحد ال reel ديالو تبارطاجي في واحد page ديال الراب اللي فيه ان الموسيقى حلال. وفي ال reel تكلم على الموسيقى حلال. اولا، اول نقطة اللي ما عجبتنيش هي page انها ملي بارطاجات داك ال reel، المعنى ان الموسيقى وداكشي اللي كتبارطاجي هي اغاني وداكشي والراب وتخسر الهضرة كامل حلال، والاستنادا على هاد ال reel ديال ديك خونا هذاك. وديك خونا المفروض انه خصو يكون عارف هاد القضية هادي، ان ديك ال reel بداك الطريقه، بداك الايجاز، بداك الاختصار، يقول الموسيقى حلال، راه بزاف غتفهم ان الغناء وداكشي كامل حلال. donc اذا ما كنتيش غتحط المعلومات كافيه توضح الوجهة ديال النظر ديالك، فهنا كتكون زبلتيها وطولتي على الدين. ماشي مشكل انك تجتهد، ولكن خصك تكون اهل انك تجتهد، لانك خصك تغطي ديك وجهة النظر ديالك من جميع النواحي باش ما توصلش المعلومة غلط للناس، ما يفهموش غلط، وما تحللش شي حاجة اللي انت ممكن تحلها ولو غير بالغلط. donc فهاد خونا غير مؤهل انه يتكلم او يحلل الموسيقى. والاخطر حتى الطريقة الهضرة ديالو، قال لك ان الناس اللي كيقولوا ان هادشي حرام فهما كفار، وكفر راه ماشي سهل انك تكفر شي مسلم. donc في الحديث حنا عارفين العاقبة ديال الواحد اللي كيكفر. donc هنايا كاين شوية ديال الجهل. قال لك ألسنة الله، يعني ان الله ماشي هو اللي قال ان الموسيقى حرام، غير الناس هادو بالاجتهاد ديالهم هما اللي قالوا حرام. donc هو احسن منهم واحسن من العلماء اللي فداو حياتهم كاملة في الدين باش يفهموه، ما يجيش شي واحد يفهم عليه. اليوم ما غاديش نهضر فيه على الموسيقى، نهضر فيه على الفكر السلفي. هو الموسيقى طبعا خاص فيها 2 دقائق هادي سالات، حيت المسالة دابا ولات شخصيه. خاص الدقيقة هادي، خاص إلا حتى دقيقة ما زيدتي حتى دليل، ما قلتي حتى شي حاجة، حتى إثبات، غير طعنتي في ديك العلماء والشيوخ زعما باش تبان واعر والسلام. السلفي والسلفيه، ماشي السلف الصالح، حيت هما شدوا ديك السلف الصالح وصدقوا عليهم ولا هما السلف الصالح. لا، السلف بحال دابا حزب الله، واش حزب الله هو حزب الله؟ راه سميه الاحرار ديال اخنوش، حزب ديال الاحرار. واش الاحرار بصح احرار؟ راه سميه على ود الحزب ديالهم بالحمامه، ولكن هي كتستلفيه. واش بصح سلف صالح؟ لا، راه سميتهم سلفية الصلاه. اسمهم السلفيين صالحين وماشي صالحين، عطينا الإثبات أنهم غير صالحين، أما غير تهدر والسلام ما اصلا ولاو كيدويو اسم الدين. انا ولا عندي مشكل شخصي معاهم انا. غيبداو يهضروا بديك لا حق انت كفرتي، ومالكم نتوما زعما ما كفرتوش بنادم قبل مني؟ انا براسي تكفرت شحال من مرة، ما عمر دوا شي واحد، ولكن انا عارف علاش نتوما جهرتوا، حيت قصدت لكم واحد الشخص اللي بالنسبة لكم ما فيه غلطش. سالين. أنا والله ما كنت عارف أنه كيتكلم على ياسين العمري. أو شتان بينكم، راه الفرق شاسع في طريقة الهضرة، في الاستدلال، في كلشي. دابا لحد الآن باقي ما قلتي حتى شي جملة مفيدة. حيت نتوما كتعبدوا الاشخاص ماشي الافكار، وماشي ما هادشي ما عندوش علاقة بعقيده، باش تبقاوش تكذبوا علينا. نتوما واحد الشخص اللي تتقدروه بزاف، انا بالنسبة لي تيخربق، اللي هو ياسين العمري، وهذه ما فهمتهاش كاع. بنادم ياسين العمري اصاحبي بالنسبة لي انا تيخربق زعما. شنو بنادم قرا عندي ياسين العمري وقلت ليه façon ما تقلقش، وياسين العمري كشخص ما عندي معاه حتى مشكل. هو يمكن يكون عنده مشكل مورا هذا الفيديو معايا، ولكن انا بالنسبة لي هو ما تنعرفوش وما بغيتش نعرف. هو بالنسبة لي شي خربق، يمكن انا دابا تنخربق يمكن، ولكن علاش غتجهر مادام جهرتي؟ مادام بصح شي خربق. شوف، الدار فاش كتكون مبنية مزيان راه ماشي تتقيسها شي تريب، راه مادام قصيها ورابش donc ما مبنياش هي من الاول مزيان. نتوما ماشي الدار اللي ما مبنياش مزيان، الاشخاص اللي كيتبعوك ما مبنياش مزيان. اما الشخص بحد ذاته راه مبني مزيان، ولكن الاشخاص اللي كيتبعوك راه تقدر تغير الوجهة ديال النظر ديالهم للشخص تلعب بها كما بغيتي، ان الاغلبية مزلج في هاد الارض السعيده. ما كاملين الفيديوهات لا او زعما ما اتفقتوش ان واحد يدير réaction، واحد يدير عليا فيديو ودعموه يوصل وكذا، وهادي اتفقتوا كاملين الفيديوهات. donc قصدت لكم الوتر الحساس اللي هو شخص ياسين العمري. تشي كيفارا غادي يتفقوا عليك هايديك. انا ياسين العمري تنعاود نقولها تيجيني تيخربق، وبالخصوص في ذاك الفيديو، ماشي تيخربق في ذاك الفيديو ديما، انا ما تيعجبنيش هضرتو. عطينا، بغينا نكرهو حتى حنايا، عطينا الادلة وشي حاجة ننتقد، عطينا الافكار. ولينا حنا دابا في مسالة شخصيه. علاش غتسبني وكذا؟ نتوما جارتو حيت داكشي اللي نتوما كديروه لينا ديال التكفير والتحريم كذا درتو انا ليكم، donc وليتو حسيتو بواحد الزعزعة الاستقرار، واحد الانفلات امني. كيفاش حنا هاد السلاح ديالنا ولاو فحال. بحال اسرائيل فاش كانت كتعتبر انه معاداة السامية واحد الحاجة تدارت ليها غا هي، donc فاش ناضوا المقاومين كيعتبروا ان اسرائيل هذا كامل غير دوران. حنا دابا في الموضوع ديال الموسيقى. الموسيقى كاين حديث من غير القطران، كاين حديث واضح كيبين أن الموسيقى حرام. لا يكونن من أمتي أقوام يستحلون الحر والحرير والخمر والمعازف. والمعازف هنا تقصد بها راه باينة، المعازف أي حاجة تعزف. حنا كنهضرو على ال instrument، ما كنهضروش على الموسيقى والغناء وداكشي اللي كيتقال. donc هادي راه باينة، تطعن فيها حتى هي الضربة في الحيط. كدير معاداة السامية الفلسطينية، ناض نتنياهو تيقول لك لا، معاداة السامية دارت لينا حنا، وراه نفس الحاجة حتى هما دابا جعروا. علاش؟ شي نفترض وانا غلط وانا كذا وانا كذا، وغتجعروا كامل. نفترض الثقة في النفس، راك غلط ولكن المهم نفترض. منين اصاحبي؟ نفترض وانا سيدي خايب وغلط وداكشي قلت غلط وكذا. دابا هو كيتخيل راسو بحال بنادم ضدو، راه ما عارفش ال position اللي فيها. انت ملي كتكون مؤثر وعندك واحد ما نعرف شحال ديال الناس كيتبعوك، راه حنا كيبقاو فينا الناس اللي كيتبعوك اللي غادي يقتديو بك وغادي يعملوا بديك الهضرة ديالك. اما انت سيب راسك في البحر ما غادي تسوق لك حتى واحد. دابا هو كيتخيل راسو بحال شي بطل قومي وبنادم ضدو. السوشيال ميديا هما تما. غتجعروا، يعني نتوما كابتين واحد المرض، وانا جيت قصت لكم داك واحد بحال البراد، درت لك باق بالون كبير تنفخ. ونفترض وانا غلط وكنخربق، واسيدي غلط وكنخربق، نفترضوا انا ما غلطش غير تواضع معنا، قول احتمالية ممكن نكون غلط، ديك اللعيبة ديال 5%. نفترضوا، زعما ما يسحبش لك هذا اعتراف بكم ولا شي لعيبة، فرضا غلط. الناس اللي تكلموا قالوا واحد الحقيقة والسلام، تعرف ما تعترف شي. الناس تطرقوا للفكرة، الموضوع، حاولوا يصححوا ديك الزبلة اللي حاولت توصل بنادم ونقطة. نتوما زعما تعترف ما تعترفش لا محل لك من الإعراب. كاملين الحكماء وقاع الدين والحياة وديروا يسالوا شي راسو كذا كاملين في الدرجة ولا كاملين في الدول كاملين كتعرف دائما الدول ديال كومونتير كلشي واحد كذا صهيونية، واحد قال لي صح شكون كيمول حيت انت ما صححش حيت انت غنناقش معاه في هاد الشريعة اللي اصلا نصها احاديث كاتبهم واحد بشر يقدر يغلط ويقدر لا. ها هما الدراري دابا تشي تعتقلوا عمر كتبها واحد بشر. OK، شنو البديل؟ تكتبهم انت زعما العمر ديالك كامل خصك دوزو في العلم تتشرف، عاد تقدر تقول هاد الهضرة هادي وتحط أدلة وما عرف شنو. حتى إلا طعنتي bro، كيكون في موضوع كينقص في موضوع، ما كاين حتى شي دليل على شي لعبة. ضرباتكم النفس عليهم الدراري دابا تعتقلوا، ضرباتكم النفس عليهم ندويو، ضرباتكم النفس على شي واحد. المراوات فاش كيخرجوا في مظاهرات كيدفعوهم دويتو. هذاك الشيء نعرف فيكم بلا بلا الخبرة الخاويه، طلع جهالة، واحد المجموعة ديال الجهالة خداو الدين غطاء. ديك الموجه الوهابية سالات، شي ديك الموجه الوهابية ومات لها الحوت شحال صافي، مابقاش داكشي واكل. دابا هادشي عند الدري باقي jeune، غتعاود ليه شي لعيبة عندكم بداك الفكر ديالكم غيضحك عليه. دابا غادي دابا هذا كيطعن في الشريعة كاملة، وديك الناس ديال الشريعة والسلف كامل كيطعن فيهم. دابا غير الطعن مبني على والو. نشوفوا هاد الفيديوهات ديالهم، غنوريك دابا فيديوهات ديالهم دواو عليا، وانا راه تنخرب طاك بنادم كيسحب لهم انا راه كنشوف هادشي راه كيبدلوا فيا شي لعيبة. صبر نشوفوا الى اي هبل في هذا الجيل. شو واحد اش داير في العنوان، اي هبل في هذا الجيل. سمعت هذا انا والله تسبع انا بالرب شنو كندور في الفيديوهات ديال السلفية بالافكار ديالي، عجبك ما عجبكش نقاد الفكرة ديالي لن اتراجع. السلام عليكم. شفت هذه الحالة وهذا النوع من الشباب؟ انا حاله نفوخ معرفيا. كيف نفوخ معرفيا؟ يعني قرأ كتاب كتابين فانتفخ معرفيا من لا شيء، ياتي بكلام غريب فيظن خلاص انتهى. فمثلا قوله الدين لا يجب ان يستخدم لتبرير الطعام. شو دابا انا شنو قلت؟ تبرير الطاعة للبشرية، يعني ما خصناش نطيعوا البشر، ولكن هاد السلفية مع psychopathe غيشدها غيدورها الله عز وجل والرسول. انا راه قلت تبرير الطاعة للبشر ماشي الله عز وجل والرسول. الله عز وجل والرسول، الله عز وجل والقران والدين، حنا مع الطاعة ديالهم، هذه راه معروفة، ولكن هما مع psychopathe هاد السلفية. ولكن زعما انت ما كتثقش في الناس اللي وصلوا لك الحديث، وكطعن الطريقة اللي وصل بها الحديث، وديك العلماء كاملين اللي وصلوا الحديث وكيليزاو على الحديث واكدوا انه صحيح، حتى كامل كتضرب فيهم. donc انت ملي كتقول ان الموسيقى حلال راه معروفة كيفاش غادي تفهم ان الاغاني حلال، وبالتالي انت كتحلل شي حاجة اللي حرام. ما تقوليش ان بنادم غادي يتمزك ال instrument ولا غادي يمشي غيفهم الهضرة ديالك على انه غادي يمشي يتمزك a cappella ولا ما عرفتش. donc ال message واصل، وانت كتحمل المسؤولية ديال ديك الناس اللي كيتبعوك. ملي كتحلل شي حاجة راه ماشي غتدي الذنب ديالك بوحدك، غتدي الذنب ديال ديك الناس كاملين. مادام ان الموضوع ديال الموسيقى فيه اختلاف ما بين العلماء، فالدين ديالنا كيقول لنا ان شي حاجة اللي كانت فيها الشك نبعدو منها.